قرشه. ليه وانت مش مراتي ولا ايه؟ كنت دلوقتي طلقتك. طب انا رديتك، يعني انت دلوقتي مراتي واسف في بيت صاحبي، يعني ده في حكم القانون؟ زاني ده معناه اني لو قتلتك مش هخش فيك السجن دقيقه. بس انا مش هعمل كده، عارفه ليه؟ عشان انا عايز اشوفك وانت بتعذبي. خالك فين؟ خالك فين بقولك؟ ردي عليا اموتك. فين فين فين؟ انتوا بقى خدتوا الكبر الكبر في الشرطه. فين دي مراتي؟ مراتي بقول اطلع بره يا اموتك. فيها اطلع. اما ربيتك، اما ربيتك وعرفتك مين هو خالد المعدي. انت فعلا مراته؟ طلقته. مش حقيقي والله العظيم طلقني. وانا بقول لسعادتك انه مش حقيقي. مدام راويه انا مش عايز وجع دماغ. باشا انا خالد المعدي صاحب اكبر شركه مقاولات في مصر، اظن سعادتك تسمع عنها، ودي قسمه الجواز، ودي سعادتك البطاقه العائليه، تقدر تتاكد بنفسك. كنت مراته، طلقني. طيب تقدر تقعد المدام وتتفضل تمشي. ياخدني فين؟ والله العظيم طلقني. شكرا. كنت مراته بس هو طلقني خلاص. يلا حبيبي يلا حبيبي. اوعى تفتكر انك هتبهدلني ولا هتقهرني. خلاص يا بيه، نهايتك انت وابوك والعيلة المقندلة دي هيبقى على ايدي ان شاء الله. خلاص انت مش هتقدر تعمل. انت فاشل. انت عايز تفهمني ان انت ما كنتش تعرف اللي بيني وبين هاني؟ تعرف انا بروح لهاني من امتى؟ من اول ما اتجوزتك. عشان انا ما بحبكش، بكرهك. كل اللي انا عايزه اني اشوفك مذلول انت وابوك. انت ما تهمنيش ولا يهمني اي حاجه عنك. انا مبسوط وانا شايفك مذلوله كده. مازن فين؟ مازن فين؟ ردي ردي مازن فين؟ ما اعرفش بس هو مجنون، والمجنون ما يتحاسبش على افعاله. ماشي يا روان، انا هربيكي من اول وجديد. يا حيوان، ايه خالد اللي بتعمله ده؟ ما ينفعش تعمل كده غلط. انا ما حدش يقول لي اعمل ايه، انا عارف اعمل ايه كويس قوي. اللي بتعمله ده هيضرك مش هينفعك. هو انا كده عاجبك ولا مش عاجبك؟ يا خالد اللي انت بتعمله ده، انا لازم اذلها وتيجي تبص رجلي كمان. يا خالد اهدى اهدى. مش ههدى. انا مش عارف ان ازاي ما خلصتش عليك لحد دلوقتي. انت طلعت اوسخ واحد عرفته في حياتي، وانا اللي كنت فاكرك صاحبي. ها على اساس يعني ان العيله الكريمه مستحمين ونضاف قوي يعني؟ بعدين وانا اللي انا عملته ده يجي صفر على الشمال من اعمال الحج. اخرس، ما جيب سيره ابويا على لسانك. الزفر ده زفر ليه؟ على اعتبار ايه؟ على اعتبار اني عملت حاجه ما حدش عملها قبل كده ولا ايه؟ وبعدين يعني الرجوله والنخوه دي كانت مستخبيه فين طول الوقت اللي كنت سايبها فيه تعمل زي ما عايزه، وفجاه بقيت راجل. طب انا بقى اعرفك الرجوله والنخوه.